أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات برنامجكم الأسبوعي أجندة الأحداث. وبنفتح معاكم صفحات أجندتنا وصفحة من صفحات أجندتنا اللي تعودنا عليها. ثم ماذا بعد؟ ثم ماذا بعد؟ ماذا عن القصة الكاملة لهروب 6 أسرى فلسطينيين من سجن إسرائيلي وهزيمة أكبر جهاز أمني؟ حراسات مشددة، أسوار عالية من الأسلاك الشائكة، سجن محصن كامل أقل وصف له أنه الخزنة الحديدية. فهو مخصص لعزل واستهداف النشطاء من الأسرى الفلسطينيين. كل هذا لم يطفئ أمل 6 فلسطينيين في محاولة للهروب. انقلب الإعلام العبري والحكومة العبرية رأسا على عقب. ذكرت وكالات إعلامية عبرية يوم الاثنين الماضي أن 6 أسرى قاموا بحفر نفق داخل سجن جلبوع إلى خارجه بأدوات بدائية تماما ودون أن يسمع صوت، وهو ما أشار للعالم بأسره إلى تمكن العقل الفلسطيني من هزيمة العقل الصهيوني المغتصب. تمكنوا من الهرب عن طريق الحفر في المرحاض والتسلل عبر مواسير الصرف الصحي والتخلص من كمية تراب دون أن يشعر بهم أحد من منظومة كاملة ادعت سيطرتها على العالم أجمع. العملية موجعة جدا، لكن التجربة أثبتت أن الأسرى الفلسطينيين مستمرين في العمليات الأخرى في محاولات للهرب حتى وإن فشلت. القصة رغم أسطورتها إلا أنها تؤكد أن العزيمة والإصرار على الهدف أسمى معاني الإنسانية. وبنفتح معاكم صفحات أجندتنا النهاردة وبنرحب بضيفي وضيفكم النهاردة المستشار علاء سلامة، المحامي بالنقد ومستشار دولي. أهلا بحضرتك يا فندم. اهلا بحضرتك يا فندم. أهلا بحضرتك. موضوع حلقتنا النهاردة يا فندم بيدور حول كيفية استخدام وسائل التواصل الاجتماعي والإساءة في استخدامها. طبعا كلنا السوشيال ميديا بأنواعها، يعني حتى البسطاء ما نجيوش من انهم ينضروا منها. فاحنا لما بنيجي نفتح النهارده صفحة أجندتنا في موضوع كيفية استخدام وسائل التواصل الاجتماعي، بنرحب بحضرتك اولا. اهلا بحضرتك. واسفين لان الوقت الحلقه اتاخر لظروف خارجه عن اراده القناه. لكن بنبدا اول سؤال مع سياده المستشار، ان السكوت على سرقه حساب على وسائل التواصل الاجتماعي يعتبر مخالفه رغم محاولاتي استعادتها؟ طبعا اولا انا بحب ارحب بالقناه وبجمهورها وبحضرتك. وطبعا احنا بنشير ان الفتره الاونه الاخيره تقدمت وسائل التكنولوجيا باشكال مختلفه والتطبيقات، وطبعا المشرع المصري كان له دور كبير لتفعيل مواد تصون الحريه. وطبعا الدستور المصري نص في الماده 57، الدستور الصادر سنة 2014، على أن الحياة الخاصة حرمة وهي مصونة لا تمس، وكذلك المراسلات البريدية والبرقية والإلكترونية والمحادثات الهاتفية وغيرها من وسائل الاتصال. القانون جرم إساءة استخدام هذه الوسائل أو الأجهزة المعدة لاستخدام هذه الوسائل بكافة الطرق، وذلك حماية لأن الحرية ليست مطلقة. فالقانون والمشرع تدخل بتجريم وغلظ العقوبة لبعض الأفعال عن إساءة استخدام وسائل التواصل الاجتماعي بأنواعها، وتتدرج العقوبة من الحبس والغرامة حتى السجن لمدة 5 سنوات إذا كان الغرض إن إنسان يسجل لأحد السيدات صور أو حاجة ويهددها بالنشر وذلك لغرض جنسي. فدي العقوبة بتزيد فيها إلى غرامة لا تتجاوز تبتدأ من 20,000 جنيه لغاية 200,000 جنيه، والسجن مدة لا تزيد عن 5 يعني سنوات. فعلا نزلوا غرامات وقانون عاد بينص على طبعا إساءة طبعا استخدام مواقع التواصل الاجتماعي؟ طبعا. والمحكمة الاقتصادية بتصدر أحكام بصفة يومية وأحكام مشددة، وذلك حماية لخصوصيات الإنسان والحد والدرء من سوء استخدام هذه التواصل. واحنا سمعنا عن قضايا أخيرة صدر فيها أحكام شديدة، لأن الجرائم دي خارجة عن تقاليد وقيم وآداب
المجتمع المصري ومخالفة لكل الأديان، فكان ينبغي أن المشرع يتصدى ليها والمحاكم بتصدر أحكام رادعة في هذه الجزئية. النقطة الثانية أن وزارة الداخلية خصصت إدارة خاصة اسمها مباحث الإنترنت، وعندها الإمكانيات الفنية والتقنية للوصول إلى معرفة وتتبع مرتكبي هذه الجرائم. طب حضرتك يعني ازاي حضرتك بتقول تتبع الحسابات عشان ان احنا نبتدي ايه نعرف ده حساب مين؟ نعم. طب لو كان الحساب من خارج البلاد ازاي اعرفه، او ازاي ان انا يعني اجرم على اللي خارج البلاد؟ طب اللي داخل البلاد هبتدي ان انا اجرم عليه. طيب حضرتك طالما الجريمة وقعت داخل القطر المصري فينعقد الاختصاص ليها فورا للمحاكم المصرية حتى لو تمت من الخارج. بمعنى لو واحد نشر خبر على موقع أحد مواقع التواصل الاجتماعي بيسيء لشخص معين أو بيشهر بيه وتم مشاهدة هذا الخبر داخل مصر، فطبعا بياخد الإجراءات القانونية. ومسألة الحساب الوهمي أو الحساب اللي ملوش مرجعية، لا، الكلام ده الجهات الفنية بتقدر تعرف الحساب ده بالظبط مين اللي فتحه والمكان والزمان. يعني فعلا بيحددوه، طبعا بيحددوا طبعا المكان بيحددوا بتاعه. المكان فين حتى لو من كافيه او من مكان خارجي. اذا اللي هو بيبلغ عن حسابه ما يترددش ان هو يروح فعلا يعمل طبعا مذكرة او يعمل يعمل بلاغ بلاغ في شرطة في مباحث الانترنت، ودي الانترنت. مكانها في طب معايا اتصال. اتفضلي يا فندم. الو. الو استاذه بشرى. الو، مين هند؟ ايوه اتفضلي حضرتك، قولي هند ايه؟ انا اسمي هند عبد الحليم من المحله. اهلا بحضرتك يا هند، اهلا بحضرتك. اتفضلي. انا متابعه اتفضلي برنامج سؤالك. حضرتك. انا عندي مشكله. انا حد بيستاذني اسمه خالد الصعيدي. تمام. الو. ايوه يا هند سامعينك. تمام. يا ريت بس بالله عليكي ما تقفلي عليا الخط. لا يا انا حبيبتي. متابعه برنامج حضرتك من زمان وعايزه يعني اجيب حل من خلال البرنامج. طب ماشي يا هند، احنا مش هنقطع عليكي الخط، بس بنستأذنك بدون ذكر اسماء احد. تمام. ماشي يا حبيبتي، يعني احكي مشكلتك وهنستأذنك بدون ذكر اي اسم. تمام. قولي شخص ما. طيب. اتفضلي. شخص ما انا كنت واخده منه مبلغ، كان شريكي في محل. تمام. اتفضلي. وبعد كده هو اشتكاني، جيت اديته المبلغ، انكر ان هو اخده. ودلوقتي القضيه طبعا حكمت عليا وانا سبت الدنيا دي كلها ومشيت، سبت بلدي وسبت محلاتي ومشيت. بس فمش عارفه اعمل ايه. طب يا هند، احنا يعني مطالب ان احنا نسمع منك الموضوع كامل، ولو هو منظور قدام المحاكم طبعا محتاجين ان احنا نشوف ايه الاوراق اللي بتدين الشخص او بتدين الاخر. فانت دلوقتي هتسيبي رقمك في الكنترول واحنا هناخده، وانا هتابع القضيه معاكي وهنعرضها على سياده المستشار، وممكن ان احنا هنبتدي نكلمك من خلال التليفون. شكرا يا هند. هي من الواضح ان هند احمد من محل عندها مشكله، والمشكله دي ابتزاز شخص ليها، شخص ما، ومن الواضح ان هي كانت عايزه تاخد راي حضرتك في القضيه. فبما ان انا اديتها رقم هتاخد رقم الكنترول وتبقى تتابع مع قوي حضرتك عشان نعرف تفاصيل القضيه عشان نقدر نقول الراي القانوني السليم فيه باذن الله. وسياده المستشار هيتابع معاك يا استاذه هند. نكمل مع حضرتك. وسائل النصب والاحتيال باستخدام أحد الحسابات الخاصة بوسائل التواصل الاجتماعي جريمة في حد ذاتها زي جرائم النصب من حيث العقوبة؟ طبعا العقوبة بتختلف، ولكن هي تصنيفها انها جنحة، واحنا تعريف الجريمة في القانون المصري بناء على العقوبة، فبنقول المخالفات هي الجرائم المعاقب عليها بالغرامات المالية. الجنح هي الجرائم المعاقب عليها من ابتداء من الغرامات وحتى الحبس التي لا تزيد مدته عن 3 سنوات. ما دون ذلك تعتبر جنايات المعاقب عليها بالحبس والسجن حتى تتدرج العقوبة إلى الإعدام. فاحنا تعريف الجريمة بالعقوبة بتاعتها في القانون المصري.
فدي طب جنحه طبعا معاقب عليها بالحبس والغرامه او احد هاتين العقوبتين. يعني ده بيعتبر جنحة. طبعا. طب ايه هي عقوبة يا سيادة المستشار السب والقذف لآخرين محددين بالاسم؟ يعني انا حددت مثلا فلان ما بالاسم وبالسب والقذف، ده تبقى جريمته ايه؟ دي جنحه يا فندم. برضه جنحة؟ جنحه طبعا، وبتختلف يعني طبعا. كل قضايا النت او التواصل الاجتماعي بتبقى جنحة؟ إيه، لا هي بتختلف طبعا. حتى الجنح نفسها، يعني حضرتك الجنحة في القانون، في قانون العقوبات المصري معاقب عليها بالغرامة أو الحبس مدة أقصاها 3 سنوات. أما لو تم استخدام السب والقذف بأحد وسائل العلنية، دي بتزداد العقوبة إلى الحبس 5 سنوات. منها طبعا استخدام وسائل التواصل الاجتماعي، لو حد شهر بحد بتوصل العقوبة للحبس 5 سنوات. طيب عندي حاجة اسمها كلنا عارفينها او كلنا كمتابعين للسوشيال ميديا عارفينها، الهاكرز. مم. ازاي؟ طب انا بتتبع الحساب العادي جدا وببتدي ان انا اعرفه من خلال وسائل التواصل، من خلال شرطة النت. طب الهاكرز بيتم تتبع حساباته ازاي؟ طبعا الهاكر ده منتشر في جميع انحاء العالم، ودول ناس متخصصين بيعملوا هجوم وبيخشوا على الحاسبات الآلية للاشخاص والبنوك والجهات ممكن يسرقوا الشغل المختلفة، بتاعي؟ وممكن يسرقوا كل حاجة طبعا، ودي مجرمة سواء في القانون المصري او القوانين الدولية. ان الاستخدام، الدخول للحساب بشكل غير قانوني والاستيلاء على ما به من معلومات او بيانات، دي طبعا جنحة في القانون المصري، وعقوبتها الحبس مدة ممكن تصل إلى 5 سنوات والغرامة. طب يعني ان طب هل في نتيجة وملاحظات فعالة لده؟ يعني في ملاحظات فعالة فعلا تمت للهاكرز ده قبل كده؟ طبعا طبعا. تم ضبط العديد من الجرائم، واحنا الحمد لله مصر في الآونة الأخيرة تطورت جدا من حيث استخدام وسائل التكنولوجيا الحديثة. والدولة مدياهم كل الدعم، واحنا بنشوف صراحة طفرة هائلة. ورحت عملت زيارة لمباحث الإنترنت، ما شاء الله إمكانيات غير محدودة وغير مسبوقة، وده بيساعد على سرعة كشف الجريمة وتتبع مرتكبيها سواء داخل أو خارج البلاد، ولا سيما القضايا اللي بتمس أمن الدولة والقضايا الإرهابية والكلام ده. والدولة قدرت توصل لكيفية التواصل العناصر الخارجية والداخلية، وحققت الدولة نجاحات ملحوظة في المجال التقني والتكنولوجي في القضايا الأخيرة وفي الآونة الأخيرة. طب معايا حمدي اتصال. أطمن. ايوه يا حمدي اتفضل. والله حضرتك أنا معاشي مقطوع بقاله سنة. علي صوتك يا حمدي. معاشي مقطوع بقاله سنة حضرتك. ايوه اتفضل. طيب المعاش بتاعي مقطوع بقاله سنة. وأنا من وأنا 5% عاجز أنا. كام؟ 5% عاجز 5%. يعني عندك عجز بنسبة 5%. أيوه فندم، أيوه فندم. يعني عايز وما بشتغلش ولا حاجة. يعني عايز سيادة المستشار، طب ايه سؤالك او ايه اللي انت عايزه ان احنا نعمله لك من خلال منبرنا الاعلامي؟ ايوه عايز يرجع لي المعاش، يعني حتى المستشار يرجع لي المعاش بتاعي. طب بنشكر حضرتك يا حمدي، وسيادة المستشار معانا وهنتكلم معاه. هو من الواضح ان المعاش بتاعه مقطوع، وبيقول ان عنده عجز نسبة 5%. يعني ان هو بياخد المعاش على نسبة العجز دي تقريبا، او انا ما فهمتش السؤال، لكن هو متخيل ان احنا اللي هنرجع المعاش، لكن احنا اللي نقدر بنقوله من خلال حضرتك ان احنا ممكن نناشد المسؤولين. احنا اولا هو حضرتك لازم يرجع للجهة اللي كانت بتصرف له المعاش التابع ليها، ويشوف السبب. اكيد الجهة دي طالبه استيفاء اوراق او حاجات من دي، لازم يعرف السبب عشان نقول ايه الحل القانوني ليه. يعني هو يرجع للجهه المختصه المعاشات، الاداره اللي بيصرف منها، اللي هي المعاشات ولا التامينات المعاشات والتامينات التابع ليها محل اقامته، او الجهه اللي بيصرف منها، ويسالهم عشان نعرف السبب ايه. هل سبب قانوني، هل في اوراق ناقصه او الكلام ده، عشان نقدر نبدي الراي القانوني. يعني هو بيبقى تقصير مثلا من الشخص نفسه؟ في بعض الاحيان المعاشات بتطلب شهادات كل فتره كده، وطبعا هي شهادات غريبه. ساعات بيطلبوا شهاده من صاحب الشأن انه ما زال على قيد الحياه، ويطلب ختم من جهه حكوميه. ده واقع للاسف موجود. ايوه. وناس كتير كانت بتستعين بيا عشان اختم لهم ورق انه
انهم على قيد الحياه. اقول لهم يعني انتوا بتروحوا الموظف وتقول له احنا هو البطاقه، يقول لك لازم شهاده رسميه واثنين موظفين انكم على قيد الحياه. للاسف اجراءات عقيمه، واعتقد انها يعني من سنوات طوال، ولكن للاسف طالما اجراءات قانونيه يبقى لازم تتعمل، فهو يرجع للجهه المختصه يعرف سبب وقف المعاش ايه. باذن الله. ايه هي نصايحك القانونيه لتجنب الوقوع في مخالفات وجرائم وسائل التواصل الاجتماعي؟ احنا مبدئيا احنا لنا قيم وتقاليد وديننا بيحكمنا في الحريه ليست مطلقه. والنصيحه الاساسيه للاهالي، للاسف الواحد بيشوف حاجات يعني سيئه جدا لا تعبر عن مجتمعاتنا ولا اخلاقياتنا ولا تربيتنا ولا ديننا. لبنات في مقتبل العمر انا للاسف بنظر ليهم انهم ضحايا. فين ولي الامر؟ فين الراعي المسؤول عن رعيته؟ فين الام؟ فين الاخ الاكبر؟ دي فتنه وموجوده في كل بيت، لا في كل غرفه مش في كل بيت. الاب ملهي بجمع المال من اجل الابناء، والام ملهيه بالشغل، والاسره اصبح همها كسب الرزق، واتلهوا عن مسؤوليتهم الاساسيه اللي هي ابنائهم اللي هم مسؤولين عنهم. الولد او البنت بتاخد موبايلها وبتبقى في غرفتها طول اليوم، مفيش متابعه، بتخش لازم على المتابعه أنواع. طبعا من الاهل، لازم متابعه لان الاسره. دلوقتي الاسره اصبحت نفسها مشغوله بتواصل الام نفسها مشغوله بالموبايل، والاب مشغول بالموبايل. للاسف فطبيعي وسايبين كل واحد في ايه، في ملكوت تاني. المسمى ان وسائل التواصل الاجتماعي هي للاسف الشديد هي فتن، واصبحت تباعد اجتماعي وليس تواصل. نلاقي الاسره 5 6 افراد كل واحد قاعد في الموبايل وقاعدين في مكان واحد هي ويقولوا تواصل للاسف اجتماعي. ما عادتش وسائل تواصل، هي بالعكس بعدت التواصل اكتر. هي بالظبط. مجرد رسائل من خلال من ورا شاشه او من ورا زراير، بالزراير فقط مش اكتر. فما اصبحتش تواصل اجتماعي قد ما هي عملت تباعد ما بين ما بين الاشخاص. مبدئيا اول حاجه لازم رقابه الاسره قبل رقابه القانون والجهات المعنيه. لازم رقابه من الاسره صارمه. الموبايل يبقى ليه مواعيد محدده للاستخدام، مش طول اليوم، لازم ليه مده معينه، وتحت رقابه الاب او الام يشوف ابنه او بنته تتواصل مع مين. النقطه الثانيه ان احنا نلتزم بالاخلاقيات والاديان والادبيات ووضعنا قبل استخدام او نشر او التعرض لاي شيء في مواقع التواصل الاجتماعي. أنا بشكر حضرتك سيادة المستشار، وطبعا بعتذر للسادة المشاهدين عن إن وقت الحلقة النهاردة نظرا لظروف خارجة عن إرادة القناة. بشكر سيادة المستشار علاء سلامة المحامي بالنقد والمحامي الدولي. كان معكم على الهواء مباشرة بشرى الورداني، وإلى لقاء آخر في حلقة قادمة إن شاء الله.